تعريف الجسم الصلب Definition of Rigid Body. لو عندك مجموعة من البوينت ماسس نقاط متناهية الصغر هنسميها جسيمات، والمسافة ما بين كل نقطة والتانية ثابتة. ساعتها نقدر نقول إن مجموعة الجسيمات دي بتعمل جسم صلب Rigid Body. حتى مع وجود قوة خارجية بتأثر على الجسم أو الجسم في حالة حركة، برضه هتفضل المسافات ما بين الجزيئات اللي بتكونه ثابتة. لاحظ إن جسم بالمواصفات دي مش موجود في الطبيعة، وده لسببين: مفيش فعلا نقط من الكتلة نقدر نحددها ونشوف المسافات ما بينها، بالتالي مفيش ماس بوينت في الواقع. تاني حاجة، مفيش أي جسم فيزيائي عنده كتلة مش هيحصل له تشوه deformation تحت أي قوة أو ضغط. المادة اللي بالمواصفات دي مش موجودة في الطبيعة. لكن بالرغم من كده الريجيد بودي هو تعريف مهم بيستخدم في الميكانيكا في حالات معينة زي دراسة حركة الجسم، وانت مش بحاجة لمعرفة التفاصيل الداخلية للجسم أثناء الحركة. لكن ازاي المسافة ما بين البوينت ماسز تكون ثابتة؟ ده بيكون نتيجة قوة اسمها force of constraint، قوة التقييد. القوة دي بتخضع للقانون الثالث لنيوتن، بالتالي القوة دي بتأثر في الجسيمات وبتكون متساوية ومتعاكسة في الاتجاه. بالتالي لو الجسم بالكامل اتحرك كل أجزاء هتتحرك مع بعض وتفضل المسافات النسبية ما بينهم ثابتة زي ما قلت قبل كده. لاحظ إن بالشكل ده محصلة القوة ما بين أجزاء الريجيد بودي هتكون صفر، لأن القوة اللي أجزاء الجسم بيأثروا بيها على بعض هتكون محصلتها صفر. حركة الجسم الصلب. دلوقتي لو محتاج أوصف حركة جسم هحتاج أعرف حركته في الاتجاهات التلاتة، وإذا كان بيدور هحتاج أعرف اتجاهات دورانه التلاتة برضو. لكن تعريف الريجيد بودي بيسهل علينا الأمر. إحنا فعلا هنحتاج نوصف الجسم في الاتجاهات اللي ذكرتها، بس في الحالة دي هقدر أوصف الجسم ككل على طول، لأن لو الجسم مش صلب هحتاج أوصف حركة كل جزء. دلوقتي المطلوب إننا نوصف حركة الجسم بالكامل. نفرض عندنا الإحداثيات الثابتة x y z وهي unprimed، يعني مش بتدور. الجسم على بعد مسافة معينة هنقوم مختارين نقطة عليه هنسميها O داش، وهنرسم الإحداثيات الخاصة بالنقطة دي x داش y داش z داش. والإحداثيات دي برايمد، يعني قابلة للدوران بالنسبة للإحداثيات الثابتة x y z. هنا معانا 6 إحداثيات، 3 بيوصفوا الحركة الخاصة بالجسم x y z، و3 بيوصفوا الدوران في الفراغ بالنسبة للإحداثيات الثابتة. ملحوظة بخصوص الدوران: لو عندك جسم بيدور فالدوران ده بيكون في مستوى وتوصيفه بيكون متجه عمودي على المستوى ده، ومن خلال تحديد اتجاه المتجه بيكون ده هو تحديد لاتجاه الدوران. لحد كده تعريف الريجيد بودي يكون اكتمل.